دخل ال terrain ولا حاول يوقف الماتش، وتيبان لي انا كان متعمد انهم يوقفوا الماتش. ما يمكنش حنا الماتش مع 8 نبداو حتى 9 وربع. كان حتى قانون ديال الفيفا اللي عمرني شفتها في حياتي، وكاين بحال هادشي كيتعاود كيطرا، طرا لينا في كاس افريقيا او طرا لينا عاوتاني. ونتمنى من ان الجهات المغربية يعيقوا بهذا الشيء شويه، راه بزاف. ما يمكنش يبقاو ديما حنايا البرارد ديال اتاي ونتسناو بنادم البوسان والتمر والحليب. حنا شوت حنا مشينا تعذبنا تما، حبسونا في l'aéroport، جلسونا في الدس، خداو لنا باسبوراتنا، حتى ال dotation touristique ما كيمنعوك منها، كيوريوك انه جاي ضدك. كان حنا مغاربة جايبين لهم كيران، جيبوهم حتى لهنايا التمر والحليب. راه شنو بغيتي ندير؟ بغيتي اللعابه يدخلوا يتضارب مع الجمهور، راه جاي يلعب كره، انا ما جيتش نتقاتل. واش هادشي اللي بغيت نقول لكم؟ بالنسبة للاقصاء شفتوا بانه ماشي اقصاش، حنا تعادلنا في l'aller وتعادلنا في ال retour. حنا الكاف اللي باقي العقلية قديمة، l'Europe باقي راه وصلوا الناس لواحد ال niveau اخر، خاص الكاف تا هو يتقدم شوية. لا كانت première، لا كان aller-retour بحال كانت 1-1 0-0 كمل الماتش، ما كاينش l'avantage، ساهل هادشي ديال l'avantage. بالنسبة للبعض جوج السينيغاليين في الفار، هذا ما اثر ما سوقيش انا في هادشي. انا كتسولني على هادشي، انا normal ماشي انا اللي خصني نكون، انا غير لعاب خصني ال terrain ونعرف شنو عندي. اما شي حاجة اخرى ديال انه راه هادشي كيبقى ديال الادارة ديال الفريق وديال الجامعة اصلا اللي شافت ان ما يمكنش تقول لي جامعه ما عارفاش l'arbitre ديال ال demi-finale ديال الكاف اللي مشاركة في الفرقة المغربية. شكرا. شكرا.